أهلا بحضراتكم معانا في قناة الأبيض تي في وحلقة جديدة من أهم حلقات التوقعات لميشيل حايك، واللي هنتكلم فيها عن لبنان وعن توقعاته الخطيرة لأهم شخصية محورية في لبنان، واللي بيعتبر الرجل الأول صاحب القرار في لبنان. بس قبل ما نبدأ حلقتنا بفكرك تعمل لايك الأول وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات أول بأول. وهنبدأ معاكم بأهم توقعات ميشيل حايك عن لبنان، وبعد كده هقول لكم على أهم توقعاته لشخصية اليوم البارزة. بيتوقع ميشيل حايك إن في رئيسين للبنان، الأول مش هيستمر والتاني هيغادر من دون أن تعرف أسباب المغادرة وطرقها. فصول عرسال لم تنتهي وفضيحة كبيرة. حرب تموز لم تنتهي ومحاولة لنقل حرب غزة إلى لبنان. غموض يلف المختارة والجاهلية. هناك أدلة في قلب عرسال مع وجود أشياء تحت الأرض. محاولات أصولية وداعشية كبيرة، منها محاولة اقتحام مراكز رسمية وسياحية. خطر جوي بيحيط بإحدى الطائرات فوق منطقتنا. المخطوفون العسكريون عائدون مع أوسمة. محاولات لإطفاء صوت عبد الحميد بيضون. صورة عبرة في الأذهان. رسالتين خطيرتين لوليد جنبلاط والدكتور جعجع. مجلس يضم شخصيات فنية وأمنية وسياسية وروحية. الطريق من وإلى منزل الرئيس ميشيل سليمان ليست آمنة. الإعلامية نضال الأحمدية في خطر كما غيرها من الإعلاميين. أساليب إرهابية جديدة من الضاحية ومحيطها. فاصل أمني جديد عنوانه السفارة الإيرانية. سوق للخضار سيتحول إلى معركة. معلولة ثانية ولكن هذه المرة في لبنان. انفجارين، واحد في معرض وآخر في كراج. اللواء عباس إبراهيم مكرم في محفل مسيحي كبير. البطريرك الراعي يسجل هدفا في رئاسة الجمهورية. الإعلامي جورج غانم يسير في طريق وعر للوصول إلى مركز كبير. معاهدات السلام اللي وقعت واللي ستوقع بالحبر بين إسرائيل وبعض البلدان العربية سيقابلها عمليات موقعة بالدم من أكتر من موقع. أدوار بارزة لفنانين في صنع القرار في لبنان الجديد، وكما في لبنان أيضا في سوريا. ستكون شرارة تولع تسويات أخرى رئاسية حكومية، واللعب بالنار سيفتح شهية اسمين جديدين على رئاستي الحكومة والجمهورية. مجموعة كلمات هي مفاتيح عن توقعات للبنان وارتباطها ببعض. الأولى هي سقوط متقطع ومتنقل المتنوع بفئاته وأسبابه وأشكاله. سقوط ثم سقوط لشخصيات من الصف الأول والثاني والثالث لينجح لبنان. والثانية انقلاب من فوق لتحت ومن تحت لفوق، متشقلب متداخل عجيب غريب، كل ينقلب على كله وكل ينقلب على كله. أما الثالثة فهي المنظومة، بداية انحلال منظومة بدم ساخن ولهيب نار. والرابعة هي الرحيل، اختفاء وجوه تعددت الأسباب، ولكن الاختفاء سيكون واحد والعنوان رحيل. أما الكلمة الخامسة والأخيرة هي الأعجوبة. هناك أعجوبة إنقاذية كبيرة ستحصل في لبنان تحمل بشائر إنقاذ لبنان من شلله. لكن ميشيل حايك لفت وقال تاني إن الأعجوبتين هتحصل في لبنان، الأولى من صنع البشر أما التانية من صنع السماء. بين لبنان امبارح واليوم وبكرة بتمتد قيادة راح تساعد لبنان أو تحط إيدها شوية على لبنان. صورة بؤرافية حظ لبنان ونهضة لبنان هيكون على إيدين امرأة. بيطفح الكيل لدى أحد القضاة وبينتفض بقوة وبيولد حالة واسعة بين الناس وبيدعم من كتير من القضاة.
ضخامة الحدث المرتبط ببلدية بيروت راح يستدعي استنفار كامل للأجهزة واشتعال الأغاني الخاصة بجنوب لبنان. اسم كارلوس غصن بيهز من جديد أصداء وأماكن وبيتخطى حدود لبنان. كمان بيتوقع أن راح تنحبس الأنفاس عند سماع عبارة باسم الشعب اللبناني اللي راح يسبق حكم الأحكام في لبنان. بتقول العدالة الاجتماعية كلمتها، وحنشوف في الحكم شخصية من ذوي الاحتياجات الخاصة بالحكم وأدوار كتيرة كبيرة بانتظارهم، صاعقها على رأس شخصية كبيرة جدا أثناء تواجده في بلد أجنبي. الجحيم مشرع أبوابه على مالية لبنان ورموزها. رغم محاولات إسكاته، صوت بيروت اللي فتح جديد رح يعلى أكتر وأكتر، ووئام وهاب انتفاضة ساحلية جبلية بظهر مكشوف. سفارة وسفير لبنان بفرنسا بمرمى المفاجآت ورح يكونوا هدف الأنظار، وكل الأنظار على ردات فعل زغروتية، وبيشتد الضغط على الضاحية وبداخلها وسرادبها، وحنشوف جانب منها مشهد بيوحي بالحصار والتوتر على أنواعه وبأعلى درجاته بالضاحية. أما أخطر توقعات ميشيل حايك للشخصية البارزة، الرجل الأول في لبنان، واللي اتكلم عنها ميشيل حايك في توقعاته، هي الأمين العام لحزب الله السيد حسن نصر الله. لن يبقى اسم العقدة في لبنان حزب الله وأمينه العام السيد حسن نصر الله، حيكون هو الحل أيضا حزب الله ونصر الله في وجهين وأسلوبين. بيتوقع ميشيل حايك إن حزب الله عبارة على رجله نص اللي ذكرها السيد حسن نصر الله، واللي ما راح تكون عبارة عابرة. كمان بيتوقع إن بعكس إرادة الفريقين حزب الله وإسرائيل، ذات يوم راح تنكسر قواعد اللعبة وتنفقد كل الضوابط. نوع المواجهة جديدة بين حزب الله وإسرائيل تحت مبدأ العين بالعين والسن بالسن، والمعارك خاطفة وسريعة. بيفجر اسم السيد حسن نصر الله الإعلام بيوم ما بيشبه ولا يوم. استراتيجيات واتفاقيات وهندسات بالمنطقة بتحمل توقيع الحزب والسيد. الاستشهاد ما راح يكون له رتبة بين رجال حزب الله، وحزب الله بيكرم الرئيس بري وبيشكره. بالليلة وضحاها بيضطر حزب الله لإعادة التموضع على كل المستويات، عدة وعديد مواقع وصيبات بالعلن وبالإعلام، وصدمة مضادة وتحت الأرض بين الحزب وإسرائيل. بكده متابعينا الكرام نكون وصلنا معاكم لنهاية حلقة النهاردة من أخطر توقعات ميشيل حايك واللي توقعها للبنان، وأيضا للشخصية البارزة اللي اتكلمنا عنها المحورية، وهو الأمين العام لحزب الله السيد حسن نصر الله. بشكركم على حسن متابعتكم، ما تنسوش تعملوا اللايك والاشتراك في القناة، وهنستنى تعليقاتكم وأشوفكم بكرة على خير، ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.